السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد. يا رب تكونوا في أفضل حال. في هذا الفيديو بشارك معاكم طريقة بسيطة أو تاتش جمالي بسيط ممكن نضيفه للصور في مرحلة البوست برودكشن في برنامج الأدوبي فوتوشوب، وهو كأن الأرض مبلولة أو رطبة بعد مطر. الخطوات جدا بسيطة، خلونا ننتقل للفوتوشوب ونشوف التطبيق العملي. في هذا الدرس بنستخدم هذه الصورة نطبق عليها من موقع آرك ديلي. حطيت لك الرابط في الوصف لو تحب تطبق معي الخطوات، وأيضا في الوصف حطيت لك مجموعة من الروابط المواقع فيها صور وفيديوهات تتميز إنها مجانية بالكامل وأيضا بدون حقوق ملكية، فممكن تستخدمها وما تواجهك أي مشاكل. نحفظ الصورة، نضغط على الماوس رايت كليك ونسوي سيف از ايمج ونحفظها بالمكان أو المسار المناسب لنا. نروح للفوتوشوب، نفتح الصورة بأن نضغط على كنترول او تو اوبن، أو أنه من قائمة فايل نختار اوبن ونفتح الصورة، نروح للمسار ونفتح الصورة. الخطوة الأولى اللي نبغى نسويها أنه نضغط دبل كليك ونفتح اللاير. بعدها نختار الصورة ونضغط على كنترول A to select all، بعدها كنترول C to copy، وبعدها كنترول D to deselect. كل هذه الأوامر من المهم أن نتعلم الاختصارات لها، لأنه لو نبغى نسويها من القوائم نستخدم قائمتين، قائمة edit select و edit. نروح لقائمة select وبعدها نروح select all، بعدها نروح من قائمة edit وكوبي، نرجع لقائمة select ونختار deselect، فبياخذ معانا وقت. فمن الأفضل أنه نتعود على الاختصارات. بعد كذا بنستخدم اللاسو تول أو أي أدوات من أدوات السلكشن، نضغط حرف ال أو نختارها من هنا ونحدد المنطقة اللي نبغى الإفكت يبان فيها. لو تبغى تسوي زوم إن وزوم أوت بسرعة في الفوتوشوب، اختصاراتها كنترول مع بلس أو ماينس. نحدد المنطقة اللي نبغى نحط فيها هذا الإفكت. لو غلطت في التحديد، مجرد انك بعد ما تضغط المكان اضغط على باك سبيس عشان ترجع خطوة، لو ضغطت مرة ثانية ترجع خطوة ثانية، فبترجعك يعني 1 ستيب على ورا، لانه احيانا بتغلط لما تخلص مكان تحديد يعني كثير ويكون خلاص باقي لك شوي وتغلط، فارجع في الباك سبيس. لو نبغى نقلل من التحديد نستخدم نفس التول بعدها، بس نتأكد اننا اخترنا هذا الاختيار، يعني هذا عشان نحدد من البداية، هنا نزيد من التحديد، هنا ننقص من التحديد. فلو نبغى ننقص منطقة البول اللي عندنا في النص نحددها بهذه الطريقة، فكذا نقصنا هذه المنطقة من التحديد. ننقص بعد هذه المنطقة الثانية اللي هنا على جنب، نتأكد إنه كل شيء حددناه بالطريقة المطلوبة. بعدها نروح من قائمة Edit ونختار Paste Special و Paste Into، نضغط V على الكيبورد للموف. بعدها أيضا من قائمة Edit بنروح ل Free Transform، نختار هذا الاختيار أو الاختصار Ctrl T. نضغط على الصورة وبعدها نختار Flip من الماوس رايت كليك ونختار Flip Vertical. ممكن النتيجة تفترق، بس نسحب الصورة على تحت، نتأكد بس إن نتحكم أو نتحرك بالفيرتيكال، يعني ما نروح يمين ويسار. وممكن نسوي زوم عشان نتأكد إنه يكون نتحرك بطريقة صحيحة. لما يرجع يبدأ معانا المبنى من هنا زي ما احنا شايفين الباب رجع يبان، نوقف لهذا المكان. طبعا هو على حسب الصورة، بس انت بتشوف إنه من الإدج تبدأ تبان معاك أو من هنا، فممكن تحطها بهذا الشكل وخلاص. ونطلع من هذا الأمر، نضغط على V أو نختار هذا الاختيار. الآن نبغى نضيف ديرت تكستشر على الماسك، فممكن نستخدم الستوك سولو اللي تكلمنا عنها في الفيديو اللي فات. لو ما شفت الفيديو، هي اكستنشن مجانية تقدر تنزل منها صور مباشرة للفوتوشوب. تتميز الصور فيها انها بجودة عالية ولا لها حقوق ملكية. حطيت لك رابط الفيديو في الوصف وظاهر لك الآن على الشاشة لو تحب تشوف أو تتعرف على باقي الاكستنشنز. وأيضا في بوست على الانستغرام في أسماء كل هذه الاكستنشن ووظائفها أو فائدتها الأساسية لو تحب أيضا تحفظها عندك. نرجع للموضوع، نبحث عن Dirt Texture أو Dirty Texture. بتطلع مجموعة عندنا كبيرة من النتائج. احنا نحتاج صورة تكون بلاك اند وايت، وممكن نستخدم صورة ثانية ونحولها بلاك اند وايت. بتطلع عندنا مجموعة كبيرة من النتائج، نختار منها الصورة اللي تناسبنا. ممكن نستخدم هذه الصورة، نضغط بس على بليس وبتنزل عندنا فلاير لوحدها. نسوي لها سكيل، بس نصغرها أو ترانسفورم بحيث إنها تكون بنفس المكان اللي إحنا نبغى نسوي فيه الريفلكشن، تقريبا هذا المكان.
وممكن نستخدم الشيفت ونسحب الصورة بهذه الطريقة. بعدها نضغط على الفي. ممكن أيضا نعدل على البرسبكتيف، نضغط عليها على أي واحدة من هذه النقاط وبعدها على الماوس رايت كليك ونختار برسبكتيف. نقلل الأوباسيتي بس علشان نشوفها بصورة أوضح، عشان نشوف الصورة من تحت، ونسحبها بهذه الطريقة عشان تكون التكستشر كأنها على الأرض. لما تكون النتيجة أوكي نضغط على الفي أو نضغط على الموف تول من هنا ونرجع الأوباسيتي 100. النقطة اللي بعدها أننا بنروح للماسك علشان ما نسوي السلكشن من جديد، ونضغط كنترول ونحدد على الماسك، لكن بنرجع لنفس اللاير اللي فيها التكستشر ونسوي كوبي كنترول وسي. بعدها نرجع للماسك نفسه Alt ونضغط على الماسك، نروح من قائمة Edit نسوي Paste Special ونختار Paste Into. فالآن صارت لي التكستشر موجودة على نفس الماسك. نرجع للصورة نضغط عليها وبعدها ممكن نسكر اللاير اللي فيها التكستشر، فصار عندي الافكت الآن موجود على نفس الصورة. نضغط كنترول دي تو دي سيلكت وبعدها ممكن نضغط على نفس الماسك، نضغط كنترول و L علشان نتحكم في الليفل. ممكن نقلل من هنا ونشوف بس نتأكد انه في الصح علشان نشوف البريفيو before and after، او نتحكم فيها من هنا. لو عجبتنا النتيجة وحسنا انها اوكي ممكن نضغط على اوكي. بعدها ممكن نقلل الاوباسيتي للماسك وللصورة نفسها، وهذه النتيجة before and after. وكذا نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. أتمنى يكون واضح وبسيط وبنفس الوقت ممتع ويجاوب على سؤال كنت تبحث عنه. لو تهمك مواضيع من هذا النوع لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعل الجرس، بنزل فيديو جديد كل أسبوع. وفي مجموعة من الدروس عن الفوتوشوب في بلاي ليست أو سلسلة منفصلة فيها عن الانيميشن وبلان رندر لو تبغى تتعلم أكثر عن هذه المواضيع. لو عجبك الفيديو والمحتوى اللي بقدمه على هذه القناة أقدر دعمك لو ضغطت على زر اللايك، لأنه بيساعد كثير في اليوتيوب الجوريثم، واليوتيوب بيعرض القناة على جمهور أكبر. وأخيرا أحب أشكرك على المشاهدة. لو عندك أي سؤال أو اقتراح اترك لي إياه في التعليقات، يسعدني لو أقدر أساعد. أترككم هنا في أمان الله.